الجيم بوي جهاز اسطوري. جهازي اقوى جهاز في العالم. اخرس، جهازي اسرع جهاز في العالم. عندكم الالعاب اللي تدفعوا فيها كتير وانتوا ما عندكوش حصريات عدله. جهازي هو الاحسن، جهازي هو الاحسن، جهازي هو الاحسن، جهازي الباس، جهازي في سوني. لا منك وانت بتعرفش. يا ترى ليه مفيش حد بيتكلم عن نينتندو؟ السؤال ده تقريبا وجه معظمنا، لو مفيش حد بيتكلم عن نينتندو. الاجابه هتكون بكل بساطه ان نينتندو مش مشهوره عندنا، لكن ما اقصدش كده، بل السؤال الاصح هو ان نينتندو خارج المنافسه بين اكس بوكس وبلاي ستيشن. وده اللي هنجاوب عليه النهارده. معاكم ابو فراج، وخلينا نبدا. اول حاجه نتكلم عنها، هل فعلا اصلا نينتندو خارج المنافسه؟ الاجابه هتكون اكبر من كده. خلينا نتكلم عن مواد نينتندو زمان ما كانش ليها منافس مع جهاز الان اس، وبعدها دخلت سيجا بجهاز الجينيسيس ضد سوبر نينتندو، لكن برضه نينتندو خرجت وهي سليمه. لكن بدايه نينتندو السيئه هي لما جت سوني وعملت جهازها الخاص. هنا نينتندو بقت صعبه شويه لانها اخذت موضوع الشرايط كوسائط لجهاز النينتندو 64، وهنا سوني فازت. لا وكمان بقت سمعه سوني قويه، حتى لما نزلوا البلاي ستيشن 2 الموضوع بقى جدا قوي ونينتندو ما بقتش مشهوره قوي. لاحظت نينتندو الاجهزه بتحاول تكون قويه ومش انها تقدم فكره. نينتندو شركه مختلفه وبتمشي عكس التيار، مش بتهتم بالتقنيات او القوه او انها تشتري شركات. لا، نينتندو بكل بساطه بيحبوا يعملوا حاجه جديده وفي نفس الوقت بيحبوا يعملوا العابهم الخاصه بيهم. عشان كده تلاحظ ان في كل جهاز بينزل من نينتندو يكون مختلف تماما عن اللي قبله. نينتندو صح مش بتنجح بالحركه دي دايما، بحيث انها لما نزلت جهاز الوي نجح جامد في الجيل السادس، لكن لما نزلت الوي يو اللي هو يعتبر نوعا ما من الجيل السابع فشل بشكل كبير. فنينتندو كانت بتخسر بس بترجع تاني، نفس ما رجعت بنينتندو سويتش وحاليا هي ناجحه بيه. لكن هل نينتندو ظلت بنفس الفشل اللي فيه؟ اكيد لا، لان في حاجه مفيش حد يقدر ينافس عليها ضد نينتندو، وهي اجهزه العاب المحمول زي الجيم بوي والدي اس. صح سوني حاولت تتحدى نينتندو في السوق ده لكن فشلت، وده فيديو من ريبات بيشرح ايه اللي خلاها تفشل. لكن المهم نينتندو مستحيل ابدا حد يتحداها في السوق ده، حتى اكس بوكس مش بتفكر في الموضوع ده اصلا. دلوقتي خلينا نرجع لسؤالنا الاول، هل فعلا نينتندو خارج المنافسه؟ الجواب لا. لكن ليه مفيش حد بيتكلم عنها؟ لان ببساطه نينتندو شركه فريده من نوعها ومختلفه، مش بتناسب كونسول ولا العابه. لا، هي شركه بتحب تنوع ومختلفه في قراراتها، وهي صح مش مشهوره عندنا، ده لاننا بنهتم بالعاب الكوره او الحاجات دي، وبنعتبر ان نينتندو شركه اطفال، رغم ان نينتندو دايما بتركز على العيله. وده اللي ميز نينتندو عن غيرها، ان منافستها لكل الناس. لذلك نينتندو مش خارج المنافسه، لكن هي شركه مختلفه وما ينفعش ندخلها في المقارنات دي لان توجهها مختلف عن باقي الشركات. لكن مهما نينتندو خارج او داخل بتظل من اهم شركات الالعاب اللي انقذت سوق الالعاب، واللي ورتنا حاجات كتير في الالعاب ما كناش هنشوفها. نينتندو مش مجرد شركه العاب، نينتندو هي العيله. ومهما نينتندو فشلت بترجع بخطه ذكيه وبفكره جديده تدعم فكره العاب الفيديو للناس. نينتندو مش مجرد شركه تنزل اي حاجه على السريع، لانها هي الاصل في صناعه الالعاب. كريمنال زي يو تقول ليش لاعبين نينتندو مسحوب عليهم في المنطقه؟ ما ادري ليش صراحه، لكن احس انه في كذا، في يعني فكره عامه عند الناس انه لازم العب لعبه كذا حط رجال، وما ينفع العب ماريو لانه مره رجال، خلينا نلعب كول اوف ديوتي وفيفا زي كذا. اتوقع انه هذا السبب.